السلام عليكم الخواتات الغزالات، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير واموركم تكون مزيانه. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم ان شاء الله سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وطولة العمر والزيادة ان شاء الله في الايمان، ويا ربي تيسر لينا وليكم وجميع المسلمين، واللي كيتمنى شي حاجة الله يجعل ربي يحققها ليه يا ربي. غزلاتي الفنات، فيديو جديد كله حماس وطاقة ايجابية وحداقه وكل ما هو جميل، والتقضيه يا اختي ديال رمضان وكل ما هو جميل، ريحه رمضان يا اختي، ريحه رمضان. المهم غزلاتي، الى عجبكم اكيد الفيديو ما تبخلوش عليا من les likes و les commentaires ديالكم زوينين اكيد، لانه les likes ديالكم هما اللي كيشجعوني وكيحفزوني وكيعطيوني اختي واحد الطاقة باش ندير لخواتاتي فيديو اخر وما نغبرش عليكم. غزلاتي، بديت انايا هنايا الروتين ديالي. اول حاجة درتها هي عجنت تما البنات، عجنت الخبز الكامل يعني القمح بنخالته، داكشي علاش خليته هكاك مرخوف، راه كنديه ونجيبوها كنجمعوها البنات العجينة وكنخليها مرخوفه صافي حتى كنرجع ليها نقرصها صافي البنات. وهنا بالنسبة للغديوه ديالت اليوم ان شاء الله باذن الرحمن غادا ندير هنايا التقليه. المهم لقيتها جديدة فنه كتهبل وكتحمق يا خويتي وشهاتني، ايوا وجبتها. ضربتها لها اختي بواحد الغسله، هي نقيقيه الصراحة، نقية تبارك الله، ضربتها لها بواحد الغسله على حقها وطريقها وصافي. وغادا ندوز ان شاء الله باش نصبها، وهانتوما معايا غزلاتي ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم. المهم خواتاتي ما ديروش مني قلة صعوبة، هذا المصادرة عصبني ودار فيا ما عرفت شنو، غيخلى على الله وصافي. ايوا يا لالياتي، يلا قلت غادا ندير لي بياسه كاع الماس وداكشي اللي عندي اللي ما لايقش نحيد. هانتوما الغزالات ديالي، بعد ما غسلت التقليه مزيان ونشفت يعني خليتها تسقطرات وكل شيء، قطعتها هكايا انايا طريفات. عندي اخواتاتي واحد الماس نري كيعصبوا كلشي حافي عندي، كاع الماس حافين ما يقطعوا حتى ودن كلب يا خواتاتي. ناري حنا كنقولوها تحيدي عليا هاد الماس ما يقطع حتى ودن كلب. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا ها هي دابا قطعتها قديتها. بالنسبة للعطريه اللي كنديرها البنات، الطريقة ديالي انا ديال التقليه كندير اخواتاتي هاد التقليه نديرها اخواتاتي في الكوكوط ياكو، غادا نضيف عليها البصله مقطعه هكا طرافي صغار، الثومه واحد 4 ديال الفصوص ديال الثومه محكوكين، القزبر والمعدنوس، وكنضيف اخواتاتي العطريه. بالنسبة للعطريه عندي الكمون، سكينجبير، تحميره، بزار، الخرقوم البلدي، الملحة وشوية زيت العود. غنخليها حتى تقلى مزيان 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 صافي. وعاد باش غنضيف لها واحد جوج فصوصه ديال جوج مطيشات، قال جوج فصوصه، جوج مطيشات اخواتاتي هكايا محكوكين. ايوا صافي هذا ما كان الغزالات ديالي صافي. وكنروي بالماء. ايوا هانتوما معايا وهنا الخبز اختي، هانتوما شوفوا الخبز ها هو راه خليته هنايا يترخف، دابا حتى هو غادي نقرصو باش نطيبو. ايوا هانتوما معايا الغزالات. الجديد من بازار الريفي طوليدو. راه بزاف منكم اخواتاتي كيعرفوه، بزاف منكم يعني تقداو من عنده وتقداو وعاودوا من عنده. تبارك الله ما شاء الله، عنده ال qualité في السلعه، يعني في العطريه طريه، داكشي كيف ما كتبغيو، يعني بحال داكشي ديال المغرب تبارك الله ما شاء الله. وانت اصلا كتاخديه طري وكتعاودي يعني هكايا تصهدي ولا تشمشي وطحني على ايدك. المهم انا ديما كناخذ اختي من عنده، تقاضي اي حاجة ناخذ من عنده. المهم الغزالات ديالي، غادا نبدا لكم هنايا. خديت انايا اللوز effilé، ما بقاش عندي كاع، كنبغي بحال كنزين به الكيكه وداكشي راكم عارفين. خديت انا راه حليت وعاود رجعت باش نوريكم. خديت البنات هنايا، ها نتوما شوفوا لي الكمون ريحته تبارك الله ما شاء الله. الكمون اخواتاتي خديتو حبوب يعني وغنطحنوا على ايديا. خديت البنات هنايا القزبر يابس كذلك ومثال، خديتو حبوب وغنطحنوا على ايديا كيف ما كتشوفوا. البزار ها نتوما شوفوا لي البزار حتى هوايا، البزار يعني هكا يابس حتى هو نطحنوا هكا على ايديا. سكين جبير اخواتاتي، شوفوا لي سكين جبير، يعني داكشي طري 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 كيف ما بغيتو، يعني كيف ما كتمشيو هكا عند العطار وتقداو، يعني تقدروا تاخذوا من عنده. بالنسبة للاخوات اللي ما عارفينوش، اغلبية ديال كلياني راه عارفينو، الناس ديال طوليدو راه قريب ليكم وعنده كلشي تبارك الله ما شاء الله، اثمنه جد مناسبه، بحال كيبيع بالجمله. بالنسبة للنمره ديال التليفون ديالو 636 0034 636 228 9 4 9 7 4. سمحوا لي البنات، 0034 636 228 9 7 4. وانا غتلقاوني كاتباها لكم اخواتاتي في صندوق الوصف. ها انتم اختي سكين جبير تا هو طري، ها انتم كيف ما كتشوفوا طري اختي، طري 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 عجيبي. وطحني البنات ما عليكم على الماكينة اللي في بازار كازابلانكا، خاصكم الماكينة ديال بازار كازابلانكا باش تطحنوا هادشي. شوفوا لي البنات الكركاع، خديت الكركاع، خديت اخواتاتي هنايا النافع، خديت البنات النافع، خديت بلاتي نوقف، خديت البنات هنايا النافع، خديت هنايا ال pistache، كيلو ديال ال pistache، وخديت الغزالات 2 كيلو ديال اللوز باش غادي ندير ان شاء الله تقاوت وندير بريوات. خديت 2 كيلو ديال اللوز تبارك الله ما شاء الله. خديت هنايا الكاوكاو البنات، بحال هكا بغيت ندير هكا شي حليوه، خديت كيلو ديال الكاوكاو. وخديت اخواتاتي كيلو ديال الجلجلان، عرفتوا الجلجلان عنده نقيقيه البنات، خديت كيلو ديال الجلجلان ان شاء الله نتقاوت. هانتوما على الجلجلان، هانتوما كيلو 3 اورو، شفتوا كيلو ديال الجلجلان. وخديت البنات هنايا هذا شنو، حبه حلاوه، خديت حبه حلاوه، يعني خديت انايا تقديت هذا تقديت تقديه ديال سليلو ديال التقاوت ديال سلو ان شاء الله. دابا نشاركو معاكم. ها ما وجدت انايا بعداك الحمد لله والشكر لله. صافي، وهنايا خديت الكاوكاو، ولا بغيت ندير هكا بريوات ديال الكاوكاو ولا ندير بريوات ديال اللوز ولا ندير نص نص. المهم انا عند الله خواتاتي، انتم معايا ان شاء الله، اللي درتها انتم معايا فيها. ايوا هذا ما كان الغزالات، اللي بغات شي حاجة تمشي عنده. بالنسبة للناس اللي في طوليدو، هو راه جا في calle ريو البا، بلاتي بنات نتاكد ليكم مزيان. جا في calle ريو البرتشي البنات، جا في calle ريو البرتشي local 5. صافي، عيطوا عليه في التليفون راه يصيفط لكم ال ubicación. ولا الناس اللي كاينين في طوليدو، جا في calle ريو البرتشي ال local 5. ايوا سعداتكم به، قريب ليكم. بعدا الناس اللي في طوليدو النواحي اللي قرابين وداكشي. Sinon كنتو بعادين بحال هكا انا بحالي، راه كيدير لكم كيجمع لكم pedido ديالكم. ها انتم البنات bien emballé، كلشي مقاد، كلشي مصوب، حتى حاجة ما كتهرس. صافي، كيصيفط لكم الكارطونه ديالكم، كيصيفط لكم شنو تقديتو مع الاثمنه مع كلشي. وهذا ما كان معقول، واحد السيد اللي معقول اللي ما نشكروش لكم، زعما شاكر راسو، سلعتو شاكرة راسها. هادشي اللي كاين الغزالات. يلا نمشيو نكملوا الفيديو ديالنا حنايا. المهم الخواتات، هنايا صافي الغديوه طابت والخبز طاب. هنايا ها نتوما التقليه جات على حقها وطريقها مع الكزينة يا اختي، مشاهيتكم اخواتاتي. هذا ما كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الا بغيتو نشارك معكم حتى انا التحضيرات ديال رمضان غزالات، تقول لي شكون اللي صاب سلو، شكون اللي صاب الشباكيه، اللي صوبت شي حاجة تكتب لينا باش نديرو التشجيعات والتحفيزات لبعضياتنا، surtout الاخوات هكا اللي خدامين حتى هما ما تيكونش عندهم الوقت هذا. يلا نشجعوا بعضياتنا غزالاتي. يلا تهلاو ليا في ريوسكم. ولا بغيتو اكيد نشارك معكم تحضيرات ديال رمضان، سليلو، مهم الروتينات ديال رمضان. قولوها لي وكتبوها لي في التعاليق، وان شاء الله ما يكون غير الخير اخواتاتي. ونتمنى ان شاء الله الوقت انا يكفيني ويعاونني ويعطيني العوين باش نبقى ديما معاكم ان شاء الله en contact.